كيجلس قدام باب رقم 7 حاضي الارض، معاه واحد الصندوق صغير ديال الخشب. شافني وقال لي بغيت نهضر معاك. تقلبات الدنيا في الداخل ديالي. قربت ليه وقال لي بصوت مهزوز: ماشي انا اللي كيخرج من الدار، كاين شي واحد اخر، وكاينه شي حاجة خاصني نحبسها قبل ما تحبسني هي. انا صراحة الخوت ما فهمتش. حل الصندوق وكان فيه تصاور قدام، ميساجات وساروت صغير مربوط بخيط حمر. قال لي: هاد الدار ماشي جديدة عليا، انا رجعت باش نواجه الماضي اللي هربت منه 20 عام هادي. القصة بدات ملي مات اختو في ظروف غامضة في هاد الدار، وكان اخر واحد معاها هو من داك.